على أيين بزاف د الناس شافوا طارق سكيتي واليوم كيدخل واحد اللاعب في الدقائق الأخيرة اللي هو منير الشويعر رقم 17. بزاف د الناس اللي ما عارفينش هاد منير الشويعر هذا كان متنبأ له بواحد المستقبل كبير. هو تكوين ومكون تكوين خالص ديال ناس الفرنسي اللي درج في جميع الفئات ديالها، ولعب في الدوري الفرنسي ولعب في الليغا ولعب في الدوري التركي، لعب في الدوري ما خلى فيه اللعب. منير الشويعر هو اضافه وانتقال ديالو اللي جا اللي نهضة بركان، وبزاف د الناس اللي كيتفرجوا في نهضة بركان كيشاهدوا منير الشويعر وكيشاهدوا المهارات ديال منير الشويعر اللي هو لاعب متكامل تبارك الله ما شاء الله ومهاري مهاري. واليوم نتوما شفتوا اليوم دخل في دقائق معدوده امام سوريا، هو اللي تقريبا هو اللي جا منه الهدف من التسديده ديالو، واللاعب حرك الماتش بكل صراحه. اللاعب كان مدرج في جميع الفئات ديال المنتخب الفرنسي، اللاعب مدرج في جميع الفئات المنتخب الفرنسي. ملي كتعرف راه لاعب كان مدرج في الفئات ديال المنتخب الفرنسي، عرف لا لاعب كان كيتنبؤوا له بواحد المستقبل كبير. للاسف اللاعب ما قدرش من فوق العشرين، ما قدرش يثبت النفس ديالو، ولكن اللاعب كيمتلك واحد المهارات وواحد الاداء اللي هو رائع تبارك الله ما شاء الله. واليوم كنلمسوه وكنشوفوا منير شويعر داخل المنتخب الوطني المغربي وغيكون اضافه كبيره. طارق سكيتي واليوم شاف الاداء ديالو وشاف وبقى مبهور بالاداء ديال منير شويعر اللي كنتمناوه يكون في المباراه ديال المنتخب الجزائري كاساسي. هذا ما كان على منير شويعر.